رجعنا هلا لبيت نارين وقلت خليني فرجيكم مشترياتي. جبت شنطة وجبت حلق وجبت belt. خليني اول شي افرجيكم الحلق. So نارين كانت من كم من يوم شارية حلق كثير حلو. Oh my God، الحلقة كثير البشرة يا ماما، تخيل كثير مبسوطة، so excited. Oh, it's red. شوفوا. لك انت. هذا هو الحلق اللي اخذته. هذا ما بعرف كيف باللبس نارين، انا شفتك على ال story بس كان كتير wow يعني. احط لك اياه. Wait. شيل. انا جبت الفضي والذهبي، ولانه رح اصير اعمل mix. شو رايك على فكره؟ Okay حلوة، حبيت. انا احيانا بعمل gold و white gold. بس ليش هذا معلق؟ معلق صح، ضحكت علي شكلها، قالت لي فكته، خدي جربي هاد بكره برجع لا. Okay so خلص، I did it. هاد هو الحلا. I did it, I did it. ما تخافي. هذه هو بهوكلت. So chain لازم يفوت بالاذن. شوفي، super nice. Okay الحلق okay يفوز يفوز يفوز. كثير يفوز. حلو. انا بتعرفوا على شو تخيلته؟ تخيلته على فستان اسود هيك يكون simple، يكون يكون حلو. Okay so هذا هو الحلق اللي اخذته من عند YSL. وكمان اخذت شنطة، جبت شنطة يومية لانه الالي يعني حلبتها، فقلت بجيب وحدة جديدة، وجبت موديل مختلف ما عندي اياه من قبل. Okay so هاي wow. So هاي I love, love, love بيجي this. مع strap طويلة، بتقدروا تحطوها على جنب او تحملوها عادي. Wow، طب شيليها فرجيهم اياها proper. ايه والله ليه ما عم ولابسه فستان ابيض، so بيروح الف. صح، بلبق مع الابيض، بلبق مع الجينز، بلبق مع كل شيء، مع الاسود، كل شيء كل شيء. ليه مشان مخلطين؟ هيك انا رح اخذه على شهر العسل. عن جد. طب امشي معي مشان اخذ شنطتك. ليش؟ ايه هيك موافق. والله كانت الخطة okay so نحن عم نعمل قبل شهر العسل، عم نعمل Family. اسبوع انه pre شهر عسل، وقلنا انه we can go مع العيلة، يعني مين بيقدر ت join من العيلة، وسترة كانت منهم. ايه بس بعدين كنسلت الخطة. Yeah guys، نحن بقعدة وحدة رحنا لكم بلد، رحنا لأمريكا، رحنا للندن، ورحنا لإيطاليا، ورحنا لليونان، ورحنا لألف مكان. بس هلا بعد هالشنتاي رح نرجع نفتح الموضوع. هلا بس يرجع رامي. وين طلع؟ مو رامي المشكلة، انتم ما عم تعرفوا تنسقوا، تعالوا ننسق. Okay فهي هي الشنطة بتجي مع هاي ال strap، so فيكم تلبسوها بهذا الولد دايما بالاراضي. Okay فيكم تلبسوها بهاي الطريقة، وفيكم كمان تلبسوها بهاي الطريقة. Okay وفي حتى صغيرة شوي هيك. Okay كثير حلوة، وخاصة هذا اللون بلبق كثير مع الابيض او بنطلون جينز و top بيضة، ف it's iconic. وما عندي هاللون، وكمان ما عندي يعني هالنوع من الشنط، انه هو شوي غريب بس انه بينفع كشنطة يومية. لك انت شو بدك؟ شو انت؟ Okay وكمان اخذت belt. So اشتريت هاي معه مشان فيني انا اركبها لحالي، لانه انا اخذت belt فيه لونين. Okay so انا هيك بكون عم وفر على حالي، جبت لون ال black وجبت ال gold، وهي فيني انا اركبها امتى ما بدي حسب شو لابسه. فيني احطها على ال black وفيني احطها على ال gold، بحس مع ال gold بتلبق اكتر. So بدخلها بهي الطريقة وهيك. So هيك بيكون الشكل. كتير. كتير cute، ففيني كمان البسها black. وهاي الجهة رح فرجيكم اياها مع black، بس ما بعرف، ما حبيتها كتير وما كان بدي اخذ ال silver، بس هي انه doesn't look bad مع ال black، بس بحس انه رح استخدم هذا اللون.